عندي أبيات نهديها إلى الشيخ الشاعر الأديب سالم بن جابر بن مشعاب المري. استاهل أبو جابر. ردنا على قصي توجهها لي، والله ماني بحافظها لكن لعله إن شاء الله يعلمنا بها. كان ودنا لكن إن شاء الله أنا أقول يا مرحبا أنت رحيب تنشان هاشان. لا والله يا أبو وادي عطني في قصيدة على طول. أسلم. يا مرحبا أنت رحيب تنشان هاشان. تحمل بطيتها علوم كثيرة والفنها لم سوق واقف النقران وعدة همالي للمزون الغزيرة بالشاعر اللي له معزة وله شان القصد بمشعام ما هو بغيره ترفع له البيضة على رؤوس ما بان على رأس ما بان وأنا بوزعها على كل ديرة جانا الكلام الزين والبيت مليان وحس المشاعر وأصبحت مستثيرة نواد رنجتني جزيلات واسمان من صوب ديوان القصيد ومديرة من صوب زيزوم المراجل كحالان اللي تعمدني بزينة عبيرة هذا صديقي يوم للناس صدقان أصادق الطيب بعد واستشيرة ماني برافق كون مثله علشان الرجل ينظر له بنظرة شويرة أرافق الطيب من أول وإلى الآن واحرص على خوة سليم السريرة وسالم ولد جابر له المجد عنوان أرافق الطيب من أول وإلى الآن واحرص على خوة سليم السريرة وسالم ولد جابر له المجد عنوان وله سيرة تمه بيات سيرة شاعر وله في قمة المجد عنوان وله سمعة بين النشامة شهيرة ومن لابتن لاقل وجب فعلهم بان يوم الحرايب واشتعال الذخيرة هداتهم يشبع به الذيب سرحان دون الحلال وكل ملح ظهيرة كسبت الناموس في كل ميدان أهل الجموع اللي تصد المغيرة عزوة سنيدي لغش الجو دخان كان فرقوا بين العشيرة وعشيرة منال البحيح اللي على طول الأزمان عوق العديم اللي تحادى مسيرة مريت اللي من احتمل هوش شجعان لقى نهار مثل يوم الحشيرة يردون حوض الموت والشر لحان يردون حوض الموت والشر لحان بمات خمسة والسيوف الشطيرة وقصيرهم يامن ولو كان ما كان في ضف قومي يحتمون القصيرة وخويهم يحشم ويدرى ولا يهان ويحسب وكنه من أفراد العشيرة الطيب للمري علامة وعنوان يشهد له العاني ويشهد قصيرة وللصاحب أحلى من لبن كل مسمان لا ربعت في فيض تم استديرة وأنا من الخضران عطبين الأكوان حمايت الساقت نهار الكسيرة تامن بن أسود مجهيم وزيان ويامن بن الجالي وغيره وحنا الزايد والزايد لهم شان أفعالهم تعرف بشبه الجزيرة وكل وسلمه والعرب سلمهم كان من خالف الأعراف حاسة ومريرة متقاسمين الطيب تقسيم الأخوان هذا مثل هذا ولا به قصيرة واختامها مني على نسل عدنان صلوا على محمد صلاة كثيرة صلى الله عليه وسلم سلامتكم صلى الله عليه وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم أبو جابر.